خلاص نتعرفوا على الصبح. قوم يا عم شوف الكلام. يلا الله اقسم يخرطك انت وهو. خلاص يا معلم خلاص. هل انتوا بتعملوا في نفسكم ده؟ لا اخر مره والله. لا يا صاحبي يا اخويا عامل ايه؟ ما رن على الواد ما بيردش عليا. مش استراحه؟ مفيش اخوك فاصل خالص. يا صراحه فاصل مش قادر خالص. ما يرن على الواد ده انت عارف لو رد عليا خليه يجيب لي ربع كده ولا حاجه. ما يرنش عليا شويه اي حاجه كده. معاك رقم ملبسه؟ مش معايا. معاه رقم هندي. ما انا برن عليه ما بيردش اهو. ما فيش ولا واحد فيهم شاي اهو ولا واحد عايز يرد. طب ما ناخد العده دي نباع ونمشي حالنا عشان اخد فصل. طب نرن على الواد زنجير الاول نشوف اخر الحوار. نشوف يقدر لنا فروقه ولا سيبك من زنجير يا عم. لما على بلوكايه مغلق برضه. طب بقول لك ايه؟ بقول لك ايه؟ مش اي حاجه عندك كده تصرفها بتاع نعمل اي حاجه. زي ايه يعني؟ اي حاجه نبيع. هناخد ألمونيا يعني؟ ألمونيا حله اي حاجه نجيب اي ربع وخلاص. يلا ندور سوا. يلا اي حد يتصرف في اي حاجه. ماشي خدنا معاك عشان انا مش قادر اسمي نفسي. مسرجينه انا مسرجينه انا معلم ايه دي يا عم اللي انتوا جايبينها دي؟ اي حاجه يا عم اي حاجه. ما لهمش لازمه دول. مش هيجيبوا حاجه. 50 جنيه كده وخلاص. 10 جنيه 50 جنيه. لا 20 جنيه 20 جنيه 50 جنيه. لا 20 جنيه 30 جنيه 20 جنيه 20 جنيه 30 جنيه 20 يا جنيه عم اي حاجه بقى كده اهو. 20 جنيه جديده كمان اهي 20 جنيه 20 جنيه جديده اهي. هتاخدوها ما شفتكمش. ماشي ماشي اهي. يلا خد روح خد ابعت. الو يا صاحبي يا اخويا عامل ايه؟ انا هنا موجود اهو. انت عايز ايه؟ ماشي يا اسطى موجود. عدي على انا هنا اهوت على الرشاق. عدي على الرشاق. ماشي سلام بسرعه بس. سلام. ربع موجود اهي. فين الفلوس طيب؟ لا يابا مفيش 30 اللي معوش يابا. لا يابا اللي معوش ما يلزموش. يا عم انا لا يابا اللي معوش ما يلزموش. يا شوف